والله مباراة هاك شفت كيف تهاجم وكيف تدافع. الفايدة في اللي احنا معناها ما قبلناش كيما ماتش حمام لنف. ان شاء الله مازالوا ماتشوات ال championnat، وان شاء الله ترجي يعود من معناها مش من البعيد، اما يعود ان شاء الله في الانتصارات، خاطر تشوف مباريات معناها كل مباراة نجيو نهاجموا و l'équipe الاخرى تدافع. صحيح في هذه فما في قانون الكوره، لكن احنا عكستنا الكورة برشا. ان شاء الله في قادم مباريات ان شاء الله ما تعكسناش في الاخر وبرا. شنو الاشكال اللي اليوم؟ ما لقيناش اشكال اليوم، ما لقينا الكورة ما حبتش وكا، والكوره ما حبتش تدخل وكا. ماتش قروان اشكال على ال terrain وسخانه، العباد تقول سخن terrain علينا وعليهم، هما مستانسين به ال terrain ذاك. اللي ما لعبش في terrain القروان معناها ما ينجمش يحكم على المباراة هذيك. ماتش حمام لنف كما شفتوا لهنا sur contre-attaque، وان شاء الله احنا قاعدين نخدموا في les entraînements ومازال خدمة طويله، وان شاء الله بقدره ربي نتوجوا بها البطولة هذه. بالطبيعة انا عندي ما مش انا الايامات الاولى هذه، عندي 3 سنين، قريب 3 سنين في l'Espérance. الحمد لله معناها جوارات كل وخياني، الجو به. انا من اللي جيت الجو خارق للعاده. توا عندنا ازمة نتاع شوية نتائج، ان شاء الله بقدره ربي نخرجوا منها في اقرب وقت. مباراة نهار الاحد contre CAB. مباراة نهار الاحد ان شاء الله ما تعكسناش الكره كيما عكستنا اليوم وكا، هذاك نجم نقول عليها مباراة CAB.